الفل عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ مبسوط جدا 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 ان انا معاكم في حلقة جديدة من بودكاست الفاليديشن سايتس هاب. سعيد جدا بكل الكومنتس واللايكات اللي كانت موجودة على حلقة باشمهندس احمد جمال، برغم يعني اللاج اللي كان موجود في زوم، بس هو وعدنا ان هو نازل الفترة الجاية وهنقدر نصور معاه كذا حلقة تانية ان شاء الله مش هيبقى فيها اللاج ده. سعيد جدا بمتابعتكم للارتيكلز، واتمنى اشوف منكم تشير نولوجي تاني زي ما احنا متعودين مع بعض. النهارده انا معايا حد يعني وحشني جدا، بقالي فتره ما شفتهوش بسبب الشغل عندي وعنده. ده من الناس اللي انا قبل كده قلت لكم في البودكاست الاولاني اللي انا اتكلمت فيها اللي هي ذا جول، تقدروا تراجعوها تاني. الناس اللي انا كنت بتكعبل معاهم وعلموني كتير جدا في المجال اللي انا فيه. النهارده معانا باشمهندس احمد حسين. اهلا بيك. احمد، كلمنا كده الاول كده انترو كده بسيطه كده عنك، عن البدايات بتاعه المجال، عن بدايات دراستك، بداية شغلك. مايك معاك. شكرا لك يا خالد. السلام عليكم جميعا. طبعا انا بشكرك جدا يا هندسه على الاوبورتينيتي الجميله ديت، واتمنى لك كل نجاح والتوفيق في الاوبجيكتيف بتاع السايت بتاعتك. يعني مبدئيا كده اخوكم مهندس احمد حسين، كيميكال انجينير. اتخرجت في سنه 2015 من قسم الهندسه الكيميائيه، وبعد كده اشتغلت اكاديميك لمده سنه ونص، معيد في قسم الهندسه الكيميائيه. بعد ذلك دخلت في الصناعات الدوائيه. اشتغلت في شركه فاركو بي انترناشونال للصناعات الدوائيه، اشتغلت فيها حوالي 3 سنين ونص. بعد كده اتنقلت لشركه ايجيبت اوتسكا للمحاليل الطبيه، وطبعا دي غنية عن التعريف جدا. وبعد كده يعني حصل ترانزاكشن لشركه العمريه للادويه، وحاليا شركه فاركو للادويه. انا حاليا فاليديشن اند كواليفيكيشن ليد في شركه فاركو للادويه، تبع اداره الكواليتي اشورنس. بس دي يعني ده باختصار كده، ده المجال بتاع الاكسبيرينس بتاعي. طبعا في اول حياتي خالص وانا شغال معيد، انتهيت من يعني من تمهيدي ماجستير جامعه القاهره. بس للاسف يعني ما كملتش الموضوع كده، ونظرا لدخول الصناعه واهتمامي بيها. بس يعني ده انترودكشن بسيطة كده، ده عني حاجة بسيطة كده يعني. انت جاي تقلبنا يا باشمهندس؟ ليه بس؟ لا انت جاي ايه تخلص الحلقة في 10 دقايق؟ لا انت اتكلمت دلوقتي ان انت اول اشتغلت اكاديميك، وبعد كده رحت فاركو بي، اشتغلت على ما اعتقد فاليديشن سبيشاليست وقتها. لا، هو احنا كنا وقتها في فاركو بي، احنا يعني كنت انا كواليتي اشورنس سبيشاليست، بس هو انا كان الفوكس بتاعي ان انا اشتغل على الفاليديشن بحكم ان انا كنت مهندس كيميائي. فكان السكوب بتاعي ان انا اشتغل على الايكويبمنتس كلها، بس ما كانش فيه مسمى سبيسيفيك باسم الفاليديشن يعني. الاول انت كنت شغال كومبلاينس، اشتغلت كل حاجه يعني، اشتغلت من جي ام بي فولو اب، اشتغلت كومبلاينس، اشتغلت ريليز، اشتغلت دوكيومنتيشن. يعني اشتغلت في كل البرانشز بتاعت الكواليتي اشورنس، بس كان الفوكس بتاعي ان انا بشتغل على الايكويبمنتس في السترايل اريا. طب ما بالراحة كده كلمنا واحدة واحدة كده عن جزئية الأكاديميك. ايه اللي اختلف عنها عن بعد كده انت دخلت في الصناعة، عن فاركو بي، عن بعد كده رحت سوكا، بعد كده رجعت تاني في العمرية، بعد كده رحت يعني تقريبا يعني انت لفيت ياما. فكلمنا كده واحدة واحدة كده ستيب باي ستيب الحاجات اللي انت شفتها مختلفة، شفتها اتعلمت فيها اكتر، نوعيات الناس، تبقى كمان فيدباك كويس للناس اللي داخله الصناعة جديد كمان. تمام. طبعا هو من اصعب يعني اصعب حاجه خالص بيواجهها اي خريج جديد من كليته، ان هو بيبقى مش عارف هو هيبتدي منين، مش عارف هو هيروح فين. فانا بحكم ان انا كنت يعني الحمد لله تقديراتي كانت كويسه، فقدرت ان انا اشتغل في المجال الاكاديمي معيد. اشتغلت فتره حوالي سنه ونص، وكنت خلالها بدرس تمهيدي ماجستير. يعني مش هستفيد عن المرحله ديت في الكلام، يعني هحاول ان احنا نعديها علشان احنا الاهم بالنسبه لنا الصناعه. فدي برضه النقطه دي عايز اذكرها لانها كانت حافز قوي جدا، ولازم لكل الشباب ان هم ياخدوا بالهم منها. ان انت لازم دايما تحترم الصدف اللي بتجيلك يعني تفكر فيها كويس جدا. انا كنت في يوم من الايام كنت بقى زياره علميه مع الطلبه بتوعي شركه فاركو بي انترناشونال. كان اول مره ادخل مصنع ادويه. اول مرة في حياتك؟ اول مره في حياتي ادخل مصنع ادويه.
فصراحة يعني وكان ليا كان لنا الشرف يعني ان احنا لما نيجي ندخل الشركة، كانت اول مرة ندخلها، دخلنا شركة فعلا هي رائدة في المجال، وكانت سترايل اريا كمان. فكان كم التكنولوجيا اللي الواحد شافها وكم التطور اللي الواحد شافه يعني كان قوي جدا، وكان اتراكتيف جدا بالنسبة للواحد. لدرجة ان انا يعني فضلت اسعى لحد ما حاولت ان انا ادخل الشركة دي، والحمد لله ربنا وفقني ودخلت. لما دخلت كان غريب بالنسبة أصلا للصناعات الدوائية إن يكون في مهندس في مجال الكواليتي أشورنس، لأنه بالأغلبية إن مجال الكواليتي أشورنس بيبقى فيه فارماسيست فيه كيمست، لكن دخول المهندس المجال ده كان شيء غريب شوية. فبس هو كان في فيو بالنسبة للشركة إن هي محتاجة إن هي تعمل ديفلوبمنت للبروسيس عندها بشكل كبير، وكانت محتاجة حد ان هو فرقوا بيه في الاول. ان هو كانت محتاجه تدخل المهندسين الكواليتي اشورنس، بحكم ان الكواليتي اشورنس بيشتغل على حاجات كتيره جدا ريليتد للانجينيرنج. بالاخص مثلا لما بيكون بيشتغل في الجزء بتاع اللي احنا بنتكلم فيه اللي هو الفاليديشن والكواليفيكيشن، لان في كم ماشينز كبيره جدا. طب احنا حتى لو في كم ماشينز كبيره جدا، طب ما هو في اداره هندسيه صح، هي اللي بتصين وهي اللي بتظبط المكن والكلام ده. الحاجات دي هتطلع عليا فلا، هي ما كانش الفكره في كده، لان هي الفكره ان انت عشان تكواليفاي اكويبمنت انت لازم تكون عندك الفيو الكافيه على يعني بعض البيزكس عن الفلويد ميكانكس الفلويد ميكانكس والثيرمودايناميك، خصوصا ان طبعا احنا كلنا عارفين ان حتى ان الاسترايل اريا كلها بيبقى فيه معدات ثيرمال زي الاوتوكلافز، زي التانلز، زي الاوفنز، انكيوبيتورز برضه بتتعامل معامله الثيرمال. فكل الحاجات دي كان لازم يبقى فيه حد عنده باك جراوند انجينيرنج علشان يقدر ان هو لان احنا زي ما احنا عارفين ان الكواليفيكيشن عموما او الفاليديشن، الامبريلا بتاعت الفاليديشن عموما بتتكلم ان انت مش بس بتديفاين رود ماب للشغل بتاعها، لا بالعكس كمان ده هي ليها اهميه كبيره جدا انك تديفاين البروبلمز او المشاكل اللي بتحصل للماشينز اثناء الاوبريشن. فده كان من دورنا، فالحمد لله عملت بروجرس كويس جدا هناك، بالاضافه ان انا كنت شغال اللي هو شغل الكواليتي اشورنس الطبيعي اللي هو الجي ام بي فولو اب وكل الفانكشن المختلفه للكواليتي اشورنس. بعد فتره معينه الحمد لله الواحد يعني اثبت كفاءه كويسه جدا، حصل عندنا زي سيبريشن للفانكشنز، ان كل فانكشن تبقى ديديكيتد مع نفسها وماسكه شغلها. ف كايامها كنت يعني لان انا كنت اشتغلت كان معايا جزء كبير جدا، كان معايا كواليفيكيشن الاكويبمنتس بالكامل، الثيرمال مابنج، بالاضافه لبعض فانكشن او فايلز من الكواليتي اشورنس. وقتها كنتوا بتجيبوا شركه لا كان بيبقى في شركه ثيرد بارتي بتيجي، بس زي ما احنا عارفين برضو ان الفاليديشن البيزك بتاعه ان انت لازم تكون عندك اندرستاندينج كويس جدا للبروسيس بتاعتك صح. عشان تقدر تحكم عليها يعني صح. فسواء انت جبت ثيرد بارتي او نفذت بايدك ما اعتقدش الموضوع يشكل فرق كبير جدا، لان انت لازم يكون عندك اندرستاندينج كويس جدا جدا عشان تقدر انك بالظبط كده. فكان بيبقى في شركه خارجيه موجوده، بس احنا كنا بنبقى انفولف في البروسيس تقريبا 100% يعني. بس يعني كملت الفتره بتاعتي اللي هي حوالي 3 سنين ونص في شركه فاركو بي، والحمد لله يعني في خلال 3 سنين ونص قدرت ان انا احصل على بروموشن من سبيشاليست لسينيور سبيشاليست. هو في سؤال بس، انت قعدت كواليتي اشورنس سبيشاليست لمده يعني ممكن سنه تقريبا، سنه بعد السنه خدت سينيور، بعد اخدت سينيور بعد سنه ونص، ودي كان ده ايه ده بقى، عايزين نفهم اللي حصل ده ازاي. لا ابدا، هي كل الفكره ان انت الواحد لما بيكون عنده هدف وخصوصا ويبقى مقدر كويس جدا المرحله اللي هو موجود فيها، لازم ان هو يشتغل عليه. فانا كنت من ضمن الناس اللي هو يعني ايه الصناعه قطعه اتراكتيف بالنسبه له جدا، وكنت الواحد محتاج انه يعرف اكبر كم يعرف بشيء يجين اكسبيرينس، يعرف لان في فرق كبير بين النولج والاكسبيرينس. طب ايه الفرق ده مع تمام. النولج كلنا ممكن لو انت مش عارفها تبحث عنها، ودلوقتي هو يعني مجال البحث بقى واسع جدا وسهل جدا لاي حد انه يعرفه، كل الانفورميشن موجوده في الكتب. بس الفكره كلها هاو تو امبلمنت، وهاو ان انت يبقى في ترابل شوتنج عندك، ان انت تقدر تعمل ترابل شوتنج. هي دي الاكسبيرينس ان انت توظف النولج بتاعتك انك فعلا
يعني تكفر اي بروبلم او اي ايشو يحصل عندك. فدي ما بتجيش الا بالاكسبيرينس. اما النولج ممكن كلنا نقراها، لكن الفكره انك ازاي توظفها على ارض الواقع هي دي الاكسبيرينس. فممكن زيادة المجهود في فترة معينة عن الطبيعي تخليك الاكسبيرينس دي تاخدها بشكل اسرع. طبعا ولا طبعا. ما لا لازم لا تاخد لا وقت؟ لا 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 طبعا طبعا. يعني فكره ان انت تضغط على نفسك، وبالذات لما بتكون انت لسه خريج جديد، تضغط على نفسك وتتعلم اكتر. حماس الشباب، يعني حتى كل الشركات كل البيزنس عارف ان الخريجين الفريش هم دول ساعات بيبقوا في السايكل بتاعت البيزنس بتبقى اسرع من يكون فيها حد اكسبيرينس فتره طويله، بحكم ان هو بيبقى عنده نوع من الشغف او نوع من الحماس. ان هو بيبقى بيحب يتعلم، فانا كنت من ضمن الناس ديت. فكنت بوصل لمرحله ان انا كنت ممكن اقعد 12 ساعه في الشركه، او ساعات توصل 24 ساعه او 48 ساعه طالما البروسيس محتاجه الموضوع ده. فكان كتر الضغط ده شويه بشويه بيحطك في الصوره في حاجات كتيره جدا، بيحطك في محور مسؤوليه في حاجات كتيره جدا، بيكبر ثقه مديرينك فيك، فما الى ذلك. فده بيديك بوزيشن. اكيد مفيش، ربنا ما يضيعش مجهود حد بيتعب يعني. طب ده كده طب تمام كده احنا كواليتي اشورنس سبيشالست فاركو بي لمده سنه ونص. وبعد كده خدنا سينيور فيه. قعدت فيها قد ايه بس سينيور؟ سينيور قعدت فيها احنا سنتين. في اختلاف ما بين الاثنين بالنسبه لك وقتها؟ والله انا بالنسبه لي وقتها كان مجرد ريبورد ليك على الشغل اللي انت عملته في السنه ونص. والله هو في نفس، يعني هو خلينا نقول حاجه، ان البيزنس ما بيعملش بروموشن او ما بيعملش او يعني ما بيديش سالري هباء. هو اكيد ان هو طالما هو بيابريشيت هو محتاج اوت كام. تمام. فبالتالي الاوت كام بتاعك ممكن هو يكون كان جزء كده، بيبقى الجزء ده بيكبر عليك، بيحتاج منك اوت بوت اكبر. طبعا بيحطك بحكم ان انت خلاص طالما انت خدت البوزيشن ده، فانت اكيد اوير او عندك اكسبيرينس كويسه في جزء معين. فبتوصل لمرحله انك تعمل ريبريزنت، انك بتقابل اوديتورز مختلفين، انك بتتشالنج. بالظبط كده. طيب بعد كده رحت وتسوق. بالظبط كده. ليه بقى؟ انت لسه مترقي. كنت مترقي بقالي سنتين، بس هي زي الفكره كده، لازم مهم جدا اي حد انه يكون شغال او يكون خريج جديد يبقى عارف، يكون محدد الواجهه، هو محدد هو عايز ايه. لازم تبقى عارف امتى انت تدخل المكان ده وامتى انك تسيبه. يعني يعني في نقط كده معينه انت لازم تبقى عارف كويس جدا ان انت خلاص ساتيسفايد من المكان ده، وان انت محتاج تشالنج جديد. طول ما انت قاعد في مكان ما بيحصلكش تشالنج جديد، ما بيحصلكش يعني ما بتدخلش في مجال اكسبيرينس جديد، من ضمنهم ان الاشخاص اللي انت بتتعامل معاهم خلاص، انت لو بقيت اوير بنسبه كبيره جدا بالناس او السراوندنج اللي موجود حواليك او الانفيرمنت اللي موجود حواليك، انت لو استمريت على ده فتره اطول من كده المنحنى بتاعك هينخفض مره تانية. يعني انت المنحنى طول ما انت بتعرف ناس جديده، بتدخل فانكشن جديده شبه كده المنحنى بتاع التعلم كده، بالظبط، انت بتطلع. فانت شود ان انت تبقى عارف انك تديكت نفسك كويس جدا، ان انت لما توصل لقمه المنحنى وخلاص المنحنى بتاعك يبتدي ينزل، لازم تبقى عارف هنا القرار بتاعك امتى ان انت هتموف اون او هتدخل في تشالنج جديد. طب ما ممكن حد يرد عليك على الكلام ده يقول طب لا، طب ما انا ابني اكسبيرينس اطول بحيث ان انا امسك بوزيشنز بعد كده في الشركه اللي عندي اكبر، يعني من سينيور لليد لمانجر لتوب مانجمنت، وافضل ليه طب ما انا التنقل ده ممكن في الاخر يخليني ان انا بلعب على الحبال. طبعا هو ده فيو عند اغلب الناس. مش عارف، مع اني حاسس حاليا في الصناعه مش شايف الفيو ده عند اغلب الناس. انا حاسس اغلب الناس اللي واخدين الفيو بتاعك. ما هو الفكره كلها ان هو ما عادش في مجال، احنا في التطور الرهيب اللي احنا بقينا فيه ودلوقتي، مش هقول في مصر طبعا ولكن على مستوى العالم كله. يعني دايما بيبقى فيه تشالنج جديده، وما عادش في مجال لاي نسخه مكرره. يعني انت ما تسمحش لنفسك في يوم من الايام انك تكون نسخه مكرره من حد تاني موجود في السوق، لان انت هتبقى نسخه مكرره شويه بشويه، هتلاقي الفاليو بتاعتك تقل شويه شويه، مش هتلاقي ابريشيشن كافي بالنسبه لك. تعال ناخد اكزامبل بسيط جدا، ان في بعض الوظائف في خلال ال10 سنين اللي فاتوا انتهوا. مظبوط. يعني احنا في وظائف كان بيتعين لها بيرسونز كتيره جدا انتهت.
يعني اللي هو الداتا انتري، كان في وظيفه دلوقتي ال داتا انتري. AI اصلا بالظبط. هيلغي كل حاجه. هينجلكت كل الناس الناس دي. اللي مش هتعرف تشتغل بيه بالظبط. هتتلغى خالص. فانت شود ان انت تواكب التطور وتواكب الكالتشرز المختلفه، ودي اهم حاجه، وحط تحتها 100 خط. ان انت لازم لما انت توصل تبقى فيميلر مع الكالتشر بتاعتك، شود ان انت تحط نفسك في تشالنج جديد. لان مش هتبقى مبسوط ان انت ما شاء الله انت وصلت وحصل لك بروموشن، وصلت لبوزيشن كبير، بس في اي لحظه ما قررت في اي وقت تقف من العمر بتاعك او في الشغل في الكارير مسؤول بتاعك انك تترانسفير لاي كالتشر تانية او نتورك تاني، لا هياخدوك عادي، بس انت اللي هتتصدم. هيبقى قدامك بقى اختيار من الاثنين، ان انت هتفضل تعافر شويه وهتكسل، او انك تفضل تعافر فتره طويله جدا في وقت او مرحله عمريه من عمرك انت خلاص اوريدي انت استفقدت، يعني فقدت كل طاقتك قبل كده. لكن انت لما تبقى كومباتبل مع كالتشرز مختلفه، انك تقدر تتاقلم مع الكالتشر المختلفه، اكيد ده بيضيف ليك فاليو كويس جدا. خصوصا ان انت تعالى مثلا هات اي حد مثلا بقاله 10 سنين في اي كارير باثوي او في اي اورجانيزيشن او كامباني او ما الى ذلك، خد حطه في مكان تاني، مش هتعرف تاخد منه الاوتبوت اللي انت محتاجه. مش هتعرف. ليه؟ لان هو هياخد وقت اصلا عقبال ما هو يندمج مع الكالتشر. لكن فكره ان هو يكون في حد دايناميك واوريدي بيتحرك من مكان لمكان، الا اذا كان المكان بقى اللي انت موجود فيه بيوفر لك اللي انت محتاجه، ده ان انت تبقى دايما بشكل دايناميك. انت شايف في جاب انا عايز اسالك على حاجه في الحته دي. احيانا بحس ان في جاب في الشركات في مصر. يعني خلينا متفقين ان هو اللي هيعمل حركه الروتيشن دي كل فتره دي مش هيبقى غير الناس اللي هي الكويسه في المجال، الشاطره، ايا كان بقى المجال، سواء احنا بنتكلم فاليديشن في اي حاجه تانية. انت شايف في مصر في جاب مع الشركات، ان الشركات بتتطور بمعدل اقل وبتاخد تحديات وتشالنج بمعدل اقل من الافراد اللي هم بيتنقلوا؟ الافراد اللي انا بتكلم الافراد اللي هم اللي بيلمعوا في السوق. خليني اقول لك ان كل الافراد اللي انت بتقول عليهم بيلمعوا في السوق ما الى ذلك، كان بدايتهم زي بدايه اي حد موجود. يعني بدايتهم زي بدايه اي حد، بس هي الفكره كلها بتفرق من شخص لاخر. هل الشخص هو رايح الشغل راجع من الشغل بيجين سالري وخلاص على كده، ولا هو دايما موتيفيتد، ودايما حتى لو محدش بيعمل له موتيفيشن هو اللي بيعمل موتيفيشن لنفسه، وبيعمل اي ليرنينج بشكل مستمر وبيطور نفسه بشكل مستمر. اكيد هتيجي تبص تلاقي في شركه ما او في اي انفيرمنت ما، هتلاقي ان في اتنين هم دخلوا مع بعض الكارير دخلوا في ذا سيم داي. ممكن تلاقيهم اتنين دخلوا ذا سيم داي، واحد الترند بتاعه عالي جدا وواحد الترند بتاعه ستيل من يوم ما هو دخل على نفس الوضع. تمام. خليني اقول لك على حاجه. الشغل عموما في الشركات انت كل حاجه قدامك متاحه، انت تقدر انك تتعلم. مفيش شركه هتمنع حد انه يتعلم، بالعكس انت كل ما هتتعلم اكبر وانك هتكبر اكبر، كل ما هتبقى هو هيتمسك بيك اكتر وهيبقى محتاج الاوتبوت بتاعك. لكن فكره ان انت تدخل في وضع خمول وتقول لا ده اصل الشركه مش مقدراني ومش بتعمل لي تريننج، اصل الشركه مش عارف ايه بيطلع ناس معينه تريننج. ايوه ما بيطلع الناس اللي هو عارف ان هو بيبقى افكتيف معاهم التريننج، لكن انت ممكن تكون شخص بتطلع التريننج ده بتقضي وقت وبتفصل من الشغل وخلاص، كم من الناس زي كده. كتير. فلا هي بتعتمد على البيرسون، ما بتعتمدش على شركه. حتى لو انت شغال في شركه صغيره، حتى لو انت اي شركه، مش مجال مش شرط في مجال الفارماسيوتيكال، ده في اي مجال. لو انت شغال في شركه صغيره برضه تقدر تعمل موتيفيشن لنفسك وتقدر تكبر. ناس كتيره جدا بدات مع شركات صغيره دلوقتي في اكبر شركات في العالم، مش هقول في مصر، لا في العالم. يعني بتتوقف على الشخص. طيب كده خلاص، احنا كده خلصنا فاركوبي. رحله جديده بقى في اوتسوكا. رحله جديده في اوتسوكا، ونقله بقى تانية من اسكندريه للعاشر من رمضان. ايه بقى اللي كلمنا عن القصه دي؟ والله كانت تجربه كويسه جدا. هو انا اصلا يعني انا من ضمن الناس اللي بحب التنقل، بحب التجديد بشكل مستمر. يعني انا اصلا من دمياط وجيت اسكندريه، وخلصت اسكندريه ورحت العاشر من رمضان. فدايما بحب ان الواحد يكون دايناميك. اتنقلت، كانت كالتشر جديده بالنسبه لي. وهي ازاي الاول؟ قدمت على حاجه ولا بعت حاجه؟ تمام. هو لا الموضوع كان بدأ ان هو عادي جدا. طبعا الواحد بيبقى اي حد مهتم بالمجال بتاعه وان هو بيحاول يطور نفسه فيه بشكل كبير، بيشوف المنصات او البلاتفورمز الموجوده على السوشيال، يعني على الانترنت الايام دي، وبيشوف ايه الحاجات اللي ممكن يوصله للحاجه اللي هو عايزها.
فانا كان من ضمن لينكد ان، وكان من ضمنها لينكد ان، وكان من ضمنها موقع اسمه وظف لو، اكيد كلنا نعرفه يعني. فكان في فيكانت نازل فقدمت فيه والحمد لله. طب كلمنا بقى عن التجربه دي. والله كانت تجربة كويسة جدا، كانت خصوصا ان هو كان في تشالنج جديد بالنسبة لي، انا ما كنتش اوير بيه لحد كبير، لو الجزء الخاص بالكاليبريشن. يعني ده كانت اضافة قوية جدا جدا بالنسبة لي، وخصوصا ان احنا كان عندنا زي مش فاركو بياخد بتشتغلوا كالكوليشن بورد بنشتغل، لا بنشتغل كان مع الهندسيه واحنا سوبرفيجن عليهم، لكن هي الفكره كلها هي نفس ال يعني نفس الريسبونسابيلتيز وكل حاجه، ولكن الفكره ان الكاليبريشن هناك كان فيه الانسترومنتس اللي انت بتعاير بيها اصلا، فانت كنت بتشتغل الحاجه بايدك. مش ثيرد بارتي ما كانش احنا بايدينا فده كان فكان تشالنج جديد، وخصوصا انك تتعامل مع قوم المعايره، تتعامل مع الشركات المختلفه، سواء بقى انت دلوقتي داخل بايه صيانه الانسترومنتس الدقيقه ديت، ان انت بتتعامل مع الشركات المختلفه والوكلاء المختلفين. وفكره ان انت في اي لحظه لو حصل اي مشكله انك بتروح وبتتعامل وبتبتدي تشيك، ولو في ريبليسمنت انت اللي بتعمل ريبليسمنت. فده كان تشالنج جديد بالنسبه لي، بالاضافه ان هو كل ده تحت الامبريلا بتاعت كواليتي اشورنس. كل ده تحت الامبريلا بتاعت كواليتي اشورنس. طب والانجينيرنج كان دوره ايه هناك بقى كده؟ الانجينيرنج مينتنس، يعني الانجينيرنج مينتنس هو بيقدم لك السبورت اللي انت محتاجه. بس وكان من ضمن الحاجات الجديده بالنسبه لي جدا ان انا كان هناك ان انا بعمل اتش باك كواليفيكيشن. يعني ده كان من ضمن الحاجات القويه جدا. اشتغلت كله كده. ده انا الحمد لله، يعني احنا حاليا بعد ما انسى، انا بقول لك انا حاليا في فاركو، اللي هو انا تقريبا ما فيش يعني برانش من البرانشز بتاعت كواليتي اشورنس انا ما اشتغلتش عليه، فالحمد لله يعني. طب وقعدت فيها هناك قد ايه؟ قعدت تقريبا هناك حوالي سنه. قعدت هناك حوالي سنه، يعني كانت الترانزاكشن بعد كده اللي انا رجعت تاني مجموعه الشركات. انت كنت رايح تعمل بقى انترشيب هناك. الصراحه هي تعتبر كده الصراحه يعني، بس يعني استفدت منها، وما كانش الهدف من ده حاجه في الاول خالص اكيد، بس هي الظروف والوضع ومش كده. تعتبر مالتي ناشونال. يا مالتي ناشونال يابانيه. بس طب يعني حد يقول لك ان انت رايح مالتي ناشونال ترجع تاني، ترجع لشركه حتى لو هي توب لوكال. تمام. طب ما تخليك هناك. الفكره كلها زي ما احنا قلنا في الاول خالص، الفكره ان انت تبقى عارف انت عايز ايه، دي مهمه جدا. خلينا نقول برضو ان ايجيبت اوتسوكا شركه يابانيه وشركه رائده في المجال، مش على مستوى مصر، على مستوى العالم، وهي لها وضع كبير جدا في مصر. بس هي الفكره كلها ان انت هناك انت بتشتغل مع ميديكال ديفايسز، او اللي هي المحاليل الطبيه. فده كان التصنيف بتاعها. انا كنت شغوف جدا ان انا اكمل فارماسيوتيكال بشكل عام، كل الدوزج فورم بتاعت الفارماسيوتيكال انت هناك محصور في دوزج فورم واحد بالظبط. فاركو طبعا فيها كله. طبعا مجموعه شركات فاركو فيها كل الدوزج فورم اللي انت كنت تتخيله، وهي شركه توب لوكال يعني، وبتصدر لكل دول العالم. فاغلب بتصنع لمالتي ناشونال. بتصنع مالتي ناشونال. تمام. فالحمد لله يعني حصل ترانزاكشن بعد كده، ورجعت مجموعه الشركات مره اخرى لمجموعه شركات فاركو، ورجعت شركه العمليه الادويه. ده برانش تاني من فاركو. ده برانش تاني من فاركو، مجموعه شركات فاركو از سينيور فاليديشن. قعدت فيها قد ايه بقى؟ حوالي سنه ونص بس. كنت رايح برضه على سينيور. يعني نفس بعد كده رجعت تاني سينيور. يعني انا كده طلعت من فاركو بي سينيور، رحت العمليه سينيور، ورحت اوتسوكا سينيور، يعني 3 شركات فضلت فيهم سنه. قعدت بقى في العمليه قعدت حوالي سنه ونص. بس هقول لك، بس عشان ما تقوليش انت مشيت بسرعه، ما مشيتش. هو حصل لي يعني زي بروموشن في احد الشركات في المجموعه بس كده، لكن ما لا كنتش طب ايه التجربه مختلفه في العمليه؟ لا، كانت تجربه مميزه الصراحه، خصوصا ان زي ما بقول لك ان هي كان فيها كل الدوزج فور. وكان اكبر تحدي بالنسبه لي كان ان احنا الاتش باك كواليفيكيشن والاكويبمنت كواليفيكيشن. اكبر تحدي كان هناك كان بالنسبه لي ان انا كنت يعني سعيد الحظ ان انا رحت لقيت في خط كان لسه يحصل له انستوليشن من الاول خالص. فيعني كنت سعيد الحظ ان انا بدات مع الخط من دي 1 لحد وضع الاوبريشن. فدي كانت اقوى حاجه انا تشالنج حصل لي يعتبر في العمليه يعني.
يعني تقريبا خلال السنه ونص دول احنا وصلنا الخط من مرحله الانستوليشن لمرحله الاوبريشن. فاعتقد يعني دي كانت حاجه قويه جدا في الكارير بتاعي، وادتني فيو بشكل شامل، مش بشكل متقطع. مش بشكل متقطع، انت عملت زي سيكوناريزيشن بتوين كل البرانشز بتاعت الفاليديشن في الانستوليشن، من الانستوليشن لحد الاوبريشن. فده كان شيء مميز جدا يعني. انا حاليا كيو اي فاليديشن اند كواليفيكيشن ليد في شركه فاركو الادويه، وبقالي فيها حوالي دلوقتي سنتين. الحمد لله احنا مستقرين. لا وبرضه يعني الحمد لله كان في تشالنج جديد ده برضه بالنسبه لي. هو مش جديد، هو طبعا حصل لي قبل كده في الشركه اللي قبلها، ولكن كان برضه خط جديد من اول مرحله لحد وضع الاوبريشن، فيعني الحمد لله يعني. طب في سؤال بقى، انت مثلا في الفتره دي كلها اللي فاتت، انا ما اعرفش وقت ما كنت سينيور كنت انت مسؤول عن تيم ولا؟ لا هي السينيور انت كل فكره ان انت بيبقى الاكسبيرينس بتاعتك يعني ايه اعلى شويه يعني. بالظبط وبرضه بتبقى من ضمن يعني مهامك ان انت تعمل سكيل اب للناس اللي لسه مستجده، او الناس اللي هي لسه جايه جديده وفريش وما الى ذلك، انك تعمل لهم تريننج بشكل مستمر. طب انت حاليا ليد بقى، انت دلوقتي مسؤول عن تيم. بالظبط. طيب الفرق بقى في ايه؟ انت كنت بتشتغل حاجه لوحدك، دلوقتي انت واخد الناس دي انت تشتغل معاهم عشان تطلعوا اوتكم معين. الوضع اعتقد مختلف اكيد. اكيد مختلف، يعني وضع الشغل مختلف تماما. زي ما احنا قلنا اتكلمنا في الاول، برضه هرجع لاول حاجه قلتها، ان في فرق كبير جدا بين النولج والاكسبيرينس. النولج انك تقرا، ان حد يعرفك الحاجه، انك كده. لكن الاكسبيرينس ان انت يكون عندك، ان انت عديت على مشاكل كتيره قبل كده، قدرت انك توفركم عليها. حصل يعني المشاكل اللي بتحصل قدامك ما بتبقاش مستجده، قليل جدا فين وفين لما بيجي قدامك مشكله في الكارير بتاعك ان هو لسه جديد عليك. تمام. فالفكره كلها ان انت لما بتبقى مسؤول عن تيم، انت بقى اللي مسؤول انك تورجنايز النوليدج اللي هم بياخدوها. ده اول حاجه. تاني حاجه ان انت مسؤول انك تعمل لهم تريننج، سواء يعني ثيوريتيكال او اكشوال على ارض الواقع، ان انت لازم بتبقى معاهم بتدرب. بعيدا عن التريننج الشركه لا بعيدا، لا طبعا. هو اي ليدر او اي سيكشن هيد او يعني سيان، يعني ايا كان بتاع ان هو مسؤول عن تيم، هو اهم حاجه عنده ان هو مسؤول عن الاشخاص اللي تحت منه في كل حاجه. مش هقول بقى الاشخاص ان هو الاجازات والجزاءات والتقاليد لا، ده هو اهم حاجه انك تكون مسؤول عنهم، ان انت مسؤول عن وعيهم، مسؤول عن البروجرس بتاعهم، مسؤول عن الاكشنز بتاعتهم. ودايما لازم من اي ليدر ان هو يكون حاطط في دماغه بوينت مهمه جدا، ان اي سبيشاليست منهم او اي حد منهم ربنا هيكرمه وهيكبر او هيبقى حد ذو اكسبيرينس عاليه، اول حد هيفيده بعد ما يفيد نفسه هو انت. لان هو اوريدي انت التيم بتاعك لما يبقى قوي اكيد انت هتبقى قوي. لكن لو انت لكن لو انت مخلي التيم بتاعك بقى اللي هو ايه، ما تعملش حاجه الا لما تقول لي، ما تعملش مش عارف الا لما تقول لي، لو ما صنعتش منه البيهيفير بتاع الليدر ومن هو لسه بيبتدي، هتفضل مكانك، لانك عمرك ما هتكبر الا بالتعاون ومع الناس اللي معاك. طيب تمام. احنا بقى عندنا ايه سؤال كده في النص كده، بس محتاجين ايه دقيقه كده تفكر فيه. دلوقتي انت عملت كده شركه، واشتغلت فاليديشن وكواليفيكيشن واتش باك وسيرمال ماج وكل ده. اتعاملت مع مهندسين، اتعاملت مع صيادله، اتعاملت مع كيميائيين. الفاليديشن تيم ده الناس اللي بتشتغل في المهنه دي خلاص، مين الاحسن، صيادله ولا كيميائيين ولا مهندسين كيمياء ميكانيكا كهرباء؟ خصوصا ان احنا عندنا في المجال ناس كتير باختلاف، وفي اوروبا الموضوع مفتوح اكتر كمان. مين الاحسن في القصه دي؟ كلهم كويسين، وهم ما يبقوش كويسين لما يبقوا مع بعض. دي جابت من المسائل. دي جابت من المسائل. لا فعلا هو الفاليديشن يعني ان شاء الله يعني زي ممكن نتكلم او يمكن تكون شرحت على الانسايت بتاعتك، ان هو الفاليديشن يعني في مالتي تاسكينج كتير، ان هو لازم ان هو يبقى تيم، ما ينفعش انه يبقى فرد واحد. وده اول حاجه احنا بنتعلمها في الفاليديشن، ان هو ما ينفعش حد بيشتغل فاليديشن لوحده. مفيش حاجه في الصناعه حد بيشتغل فيها لوحده. لازم ان هو
تيم يعني different experience، لان هو كل واحد اكيد هيبقى ليه اوتبوت مختلف عن التاني. فاحنا لما نتكلم مثلا، لما احنا نتكلم في الفاليديشن بنتكلم في البروسيس، بنتكلم في الكليننج، بنتكلم في البرفورمانس كواليفيكيشن بانواع مختلفه، بنتكلم على سيرمال ماب، بنتكلم على اناليتيكال ميثود، بنتكلم على كمبيوتر سيستم فاليديشن. بس احيانا يعني ايه يعني مثلا نفترض مثلا لو حد بنتكلم مثلا بيتكلم حد شغال في التصنيع تحت في المصنع مثلا في البرودكشن، فبيبقى مثلا يعني يقول لك مثلا صيدلي هيشتغل فيه. لو حد شغال في المرافق او الصيانه فده هيبقى مهندس. ده مثلا شغال في معمل مايكرو مثلا، فده هيبقى مثلا كيميائي صيدلي ايا كان يعني مثلا. الفاليديشن بقى تحس كده حاجه عامله شبه الجيلي كده ملهاش ماسك. يعني مين اللي هيشتغل فيه؟ حتى انت لما بتيجي تعمل بروتوكول لاي تاسك فاليديشن، تيجي تبص تلاقي ان انت اول حاجه بتعملها في البروتوكول في الاول خالص ان انت بتحدد الريسبونسابيلتيز بتاعت كل اداره، اللي هي بتتمحور وراها ان هو بيكون فيها مهندسين، بيكون فيها صيادله، بيكون فيها كيميائيين، بيكون فيها كل البرانشز. انا فاهم، بس انا بتكلم الباك جراوند للشخص اللي هيشتغل في الفاليديشن، اللي هيعمل البروتوكول ده الباك جراوند بتاعته يفضل تبقى ايه؟ طب انا ممكن اسالك سؤال تاني؟ بس انا بقول ان انا بس ماشي. خلينا نقول مثلا انت مهندس ميكانيكا، صح؟ تمام. انت مهندس ميكانيكا، المهندسين ميكانيكا بيشتغلوا في برانشز، في كل البرانشز اغلبها يعني، في كل الصناعات، تمام كده؟ انت مهندس ميكانيكا، الباك جراوند بتاعتك مهندس ميكانيكا، صح. تمام، بدراستك شغال فين حاليا؟ فارماسيتيكال، صح؟ طيب نجيب مهندس ميكانيكا برضك من دفعتك في اي صناعه تانية، هو ايه؟ مهندس ميكانيكا، الباك جراوند بتاعته ايه؟ هندسه ميكانيكيه. فالفكره كلها هي بتعتمد على الانفيرمنت اللي انت بتدخل فيها وبتوظف فيها دراستك. انت دلوقتي مهندس ميكانيكا موظف دراستك في شغل الفارماسيتيكال، واحد تاني مهندس ميكانيكا في البتروكيميكالز، واحد تاني مهندس ميكانيكا في الفودز. فهي الفكره كلها هي مش فكره افضليه المهندس كويس والصيدلي كويس والكيمست كويس، كلنا كويسين، بس هي الفكره كلها بعد ما تدخل وتحاول بتعمل يعني بتدخل النولج بتاعتك او اللي انت اتعلمته بما يخدم الصناعه ديت، وبتحاول تطور عليه وتبني عليه. لكن مفيش حد كويس يعني على المؤهل العلمي بتاعه، لا. احنا على فكره يعني حتى لما فتحت WHO وشفت الكواليفيكيشنز بتاعت الاشخاص، هتلاقي ان هي ميكس بتوين كل المؤهلات. هتلاقي مثلا يقول لك عايز باك جراوند مايكروبيولوجي، عايز انجينيرنج، عايز كيمست، عايز فارماسيست. مفيش حد افضل من حد. ماشي، انا عارف ان انا مش عارف اغلبك بس ماشي اوكي. طب هنسأل حاجة تانية دلوقتي، دي برضو هتبقى انت اوير بيها اكتر. انت اتنقلت في كذا شركة وفي كذا يعتبر كذا بروسيس كمان وفي كذا محافظة. التحديات اللي انت شايفها حاليا دلوقتي في الماركت في السوق في الدواء في مصر، يعني خصوصا في الجزء بتاع الفاليديشن في الكواليفيكيشن بتاعت الناس. انا كان معايا الباشمهندس احمد جمال قبل كده، فكنت بكلمه، هو كان بيتكلم ان هو كان شغال الاول في فاركو وبعد كده راح شركه جلفار. فدلوقتي هو ليه ممكن يبقى وجهه نظر مختلفه، بس هو قال ان لا، انا شفت ناس في مصر شاطرين جدا وناس مش شاطرين، وشفت ناس هناك شاطرين جدا وناس مش شاطرين. بس كان بيتكلم ان الاتيتيود العام بتاع الناس عنده ان الناس كلها عندها الجزئيه اللي انت كنت بتتكلم عليها الاول. معظمهم نسبه كبيره عن الميجر بتاعهم عايز يتعلم، عنده موتيفيشن، عايز يعرف، عايز يجين نوليدج ويجين اكسبيرينس بشكل سريع. قال الاتيتيود هنا مش بنفس القدر ده في مصر للناس اللي في الميجر مقارنه بالامارات مثلا. خلينا نقول حاجه، لو ده مثلا نوع من انواع التحديات اللي في الماركت. خلينا نقول حاجه مهمه. مصر بشكل كبير لف في مصانع مصر كلها، حتى المالتي ناشونال اللي هي اوريدي فاتحه برانشز في مصر، هي معتمده على المصريين بشكل كبير جدا. معتمده على المصريين بشكل كبير جدا. هو المصريين اوريدي بتقدر ان يعني الناس كلها بتحاول ان هي تنجح، وبتحاول وبتعرف انها تعمل موتيفيشن لنفسها. اغلب كل شركات مصر قائمه على المصريين. تمام. الفكره كلها ممكن يكون في احد الدول
ان هو ما يكونش عنده كفاءة عددية تغطي الصناعة عنده او ما الى ذلك، فبيضطر ان هو بيجيب حد من دولة تانية او ما الى ذلك. ولما زي ما احنا كده برضك لما بنيجي احنا في حاجات كتير ما بنعملهاش هنا في مصر، لما بيكون عندنا كريتيكال ايكويبمنتس تقيلة جدا، احنا برضه بنروح دولة تانية وبنجيب بنجيب كونسلتنت او بنجيب ماشين من هناك، وبنجيب الاكسبرتس اللي هناك يجوا يساعدونا هنا. فالفكرة كلها ان احنا هنا مصر يمكن التعداد السكاني فيها كبير جدا، فيها فرايتي كتيرة جدا، فاوريدي بنخدم على نفسنا يعني. بس في دول تانية ان هي بتحتاج ان هي تجيب من بره بشكل مستمر، فهي اوريدي مثلا هتجيب من مصر، هتجيب من الهند، هتجيب من اي دولة من الدول التانية، بتختار السفر. تمام. فبالتالي انت لما بتروح في مكان تاني بره مصر ايا كان هو ايه، ما بتلاقي معاك مالتي ناشوناليتيز موجوده معاك، ان هو جنسيات مختلفه موجوده معاك، فتاكد ان كل فرد انت بتتعامل معاه والفرد ده جاي كصفوه من بلده. فهو اوريدي ان الناس كلها انت مجمع الناس يعني بالظبط زي الناس اللي انت بتقول اللي هم الترند بتاعهم عالي في مصر وما الى ذلك، هم كلهم متجمعين ورايحين هناك. فبالتالي فعلا لا، انت لما تروح هناك والتواجد في انفيرمنت زي دي بتبقى صعبه جدا، لان الناس كلها سريع، التطور بتاعها سريع، لان هي اوريدي عارفه التطور من نفسها وعارفه الطريق، فلكن فاهمني، فهي ده كل الفيو. اما هنا في مصر لا، احنا كتير جدا جدا، والناس اللي ترندها عالي كتير، وفي ناس مش اخده حقها. وهي كل الفكره زي ما قلت قبل كده ان هي الاشخاص اللي بتعرف تقتنص الفرصه، زي مثلا تصنيع البولي ايثيلين ده. البولي ايثيلين او كان بدايه اكتشافه ايه اكسبيرمنت في المعمل، فجاه لقى في دروبلت صغيرات نطت على البنج كده اللي هو البولي ايثيلين. فالفكره كلها في ناس ان هي بتيجي الفرصه وتعدي من قدامها كأن لم تكن، وفي ناس بتاخدها وبتتدبرها وبتقعد تفكر فيها كويس جدا، وبتعرف تستغلها كويس. انت شايف ان احنا كناس شغالين في الصناعه في فرص كتير بتيجي قدامنا بنفوتها كشباب، وتبقى بالمره نصيحه للناس اللي شغاله في المجال؟ انت شايف في فرص كتير بتبقى قدامنا كتير جدا كتير جدا كتير جدا، حتى خصوصا يعني احنا خصوصا في المرحله الحاليه في مصر حاليا، لا هو الشغل كتير جدا ومتاح كتير جدا قدام ناس خارجين كتير. بس هي الفكره كلها ان هو ما عادش حد عنده القدره، يعني مش القدره، ولكن الشباب من هو انفتح على العالم كله وانفتح وشاف الدنيا شكلها عامل ازاي، فهو ما عندوش استعداد ان هو يصبر، هو مش عايز يصبر، هو عايز ان هو يتخرج يشتغل ياخد مش عارف 100,000 جنيه ويجيب عربية ويجيب شقة ويجيب مش عارف. فهي الفكرة كلها ايوه يا سيدي احنا عايزين هي المعادلة كلها انت بتقدم ايه عشان تاخد ايه، هي دي كل الفكرة. فانت لازم الاول تتعلم اللي هتقدمه عشان تاخد مقابل ليه. لكن فكرة ان انت ما يكونش عندك اكسبيرينس وشايف ان الوضع مش ملائم معاك، ده صعب جدا. فكرة لازم يكون انت وصلت ليفل معين عشان تعرف تقدمه، عشان تعرف تاخد قصاده حاجة. لكن انت خارج من الكلية هتقدم ايه؟ انت لسه محتاج تتعلم. لو ما كانش ان انت محتاج تتعلم، يعني مش تتعلم بس شغل، لا ده انت عايز تتعلم تاني كمان. فهي دي كل الفكرة. فهي كل النصيحة بس لأي حد لسه بيبتدي طريقه ان هو يويت ويصبر على نفسه ويحاول ان هو يتعلم وما يضيعش وقته في الفاضي، خصوصا لو هو في اول 5 سنين من عمره دول محتاج ان هو لو وصل لمرحله انه يشتغل فيهم 24 ساعه يشتغل فيهم 24 ساعه. هيقول لك انا محتاج اعيش، ماشي معيش وكل حاجه، بس انت لازم تزرع عشان تحصد، لازم تزرع عشان تحصد. لكن عايز تحصد على طول مفيش حاجه بتقول كده، يعني ده ضد قانون الطبيعه يعني. بس فربنا يوفق الجميع يا رب. مبسوط جدا جدا انت معانا النهارده، بجد اتبسطت جدا ان دي كانت كمان اول حلقه مع بعض، وان شاء الله تبقى معانا بقى في حلقات جايه كتير. عايزين بقى نبدا نتكلم، انا عارف بقى الاكسبيرينس بتاعتك كمان كانت فيها جزء كبير في الاتش باك كواليفيكيشن، عايزين نتكلم فيها دي، ان دي حته مهمه جدا بالنسبه لنا، خصوصا ان في مصانع كتير في مصر حاليا من تحت الانشاء وفي تجديدات وابجريدنج وبتاع، فهيبقى حاجه مفيده جدا بالنسبه للناس اللي في الصناعه في الوقت ده. شكرا جدا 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 يا باشمهندس، ونتمنى نشوفك في حلقات تانية ان شاء الله. شكرا جدا ليك، شكرا ليكم كلكم، ومبسوط جدا ان انا كنت معاكم النهارده، واستنونا الحلقات الجايه كتير من بودكاست فاليديشن سايت هاب. تصبحوا على خير.